Voilà واش درنا هنا. Donc عندي كيلو تاع العنب درت معاه رطل تاع سكر، donc كل كيلو برطل السكر نقيته من العنايب تاعه وخلطته. Donc كي نخلطوه غادي نبيتوه، غادي داك السكر يذوب ويطلق ديك العصاره تاعو كامل يذوب. كي يذوب نديرو فوق النار ونخلط هكا حتى يذوب. و chaque fois كي يدير هذيك la mousse من الفوق نقلعوها ونخليه يطيب حتى يعقد. Voilà شوفوا كيفاش جا بزاف شباب. و même الا بغيتو تقلعوا هاد البذور تاع العنب donc فوتوه في الرحى هي اللي بغى يطحنه، sinon تنجمو يعني تاكلوه كيما هكا، جا بزاف شباب.